السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة ديالكم ESBTP شانيل. ان شاء الله اليوم غنحاولوا نتكلموا على كيفاش نصايبوا واحد البلان ديال الكتريسيتي بوغ اون فيلا خاص غير بلي سيركوي ديال لي بريز دو ا ا زد، يعني نحطوا نديروا البروجيكسيون ديال لي بريز سور لو بلان ونديروا لي سيركوي ديالنا سو فورم دي المهم السيركوي ديالنا مع لي ديامتر ديال الكابل لي فيلري اللي دايزين فازو نوتر تير و تيب اورانج. اول حاجه غنبداو بها وكان سبق لينا تكلمنا على لي بلوك، يعني هاد لي بلوك اللي كرييناهم، هاد لي سامبول سو فورم دي بلوك. اول حاجه غادي نديرو هو غنهزو هاد البريز de courant 2 pôles plus terre 16 ampères 220 volts. نحطوهم في لي صالون ماروكان، نحطوهم في السيجور والصالون اوروبيان لا كويزين، كاع لي بياس اللي عندنا في هاد لا كويزين. اول نقطه غادي نحطو هاد البريزما، من الاحسن نحطوش هنا حيت غيكون عندنا لانتربتور سامبل ليماج السالوت ديال الضوء، يعني من الاحسن نبعدو هنايا ونحطو البريز ديالنا في نفس الثاني. هنا نبعدو هاد لا ديستونس تقريبا، ندير واحد الانتر ديستونس اللي تكون عندنا ريزونابل، نحطو لي بريز ديالنا. سا ميم شوز بالنسبه لهنايا، ما نجيوش نحطو البريز هنايا نبعدو، نحطو شويه حتى هنا غادي يكون عندنا الانتربتور سامبل ليماج. هنا عاوتاني نحطو واحد هنايا ولا نجيو واحد هنا، سا ميم شوز بالنسبه لهنا عاوتاني. نحطو لي بريز ديالنا بواحد الطريقه اللي تتبان لينا ريزونابل، يعني ما يمكنش نبداو نحطو لي بريز شي بلايص اللي سي با لا بين نحط بريز عاوتاني هنا وهذا قريب ليه، فهمتي؟ كاينين دي تروك اللي يفو بروندر اون كونسيديراسيون. هادو هنا ممكن نحطو ثلاجه، ممكن تحط ماشين لافي، ممكن تحطو دي تروك اللي من الاحسن نحطو بريز هنا. هنا عاوتاني ممكن تكون ثلاجه هنايا، ممكن تكون ماشين لافي هنايا على حسب كونسيبسيون اللي باغيين نديرو. هنا ممكن يكون بريز فورس على ود الشوفو، هنا ممكن يكون بريز ايطونج، يعني بريز سومبلابل هذا اللي مستعملينه هنا بحال هذا، يعني هاد بريز ايطونج هو سان بريز دو كورون ايطونج 2 بول بلس تير 16 امبير 220 فولت. غادي نجيو نحطوه في هاد لا كويزين في هاد الكوتي، حيت علاش درنا ايطونج قريب ليفي، قريب لواحد السورس ديال لو. سي لا ميم شوز عاوتاني هنا، هذا قريب للسورس ديال لو اللي كاين ديال لافابو على ود رازوار الكتريك انسي دي سويت. يعني لو فيت انا تنحطو هاد ليطاب الاولى تنحطو لي بريز ديالنا، من بعد تنبداو نديرو لي سيركوي، تنديسينيو لي سيركوي ديالنا دو تيل فاسون ما نديباسيوش 4 لي سيركوي بار بريز. غنمشيو بهاد الطريقه هادي، نحطو لي سيركوي ديالنا مثلا هنا هما عندنا 4 حيت ليديال هو 4. نحطو لي سيركوي ديالنا انسي دي سويت، يعني غادي نمشيو في البلان كامل بنفس الطريقه، غنحطو لي سيركوي ديالنا بهذه الطريقه. تندير واحد لارك نجمعو هادي، دائما تنكليكيو بوطون دروات باش ناخدو نرجعو لا كوموند. تنكليكي بوطون دروات ريبيتي ارك ديبار فان ديريكسيون، حيت لارك اللي خدمت به هو هذا اللي فيه ديبار فان ديريكسيون، ما تنخدمش انا بهذا، تيجيني هذا ساهل في الديسان وهذا داكشي. علاش؟ يعني بنفس الطريقه غادي نكملوا لي سيركوي ديالنا كاملين، غنحصلوا على هاد الديسان تقريبا بحال هكا، لا او نيفو دو ريتشوسي لا او نيفو د ليطاج. ليطاب اللي مواليه هو غادي نجيو غنحطوا لي سيركوي هاد لي فلاش مع نومونكلاتور. اللي اولا بعدا نشوفوا لي فلاش كومون كريي لا فلاش، بعدا كومون كريي لا فلاش
تنجيو مثلا ديسان، نديرو F8 باش نكون عندنا الديسان ديالنا مزيان. عندنا نديسيني واحد الفلاش، وهاد الفلاش من احسن تكون كونتيني متكونش تري انتيرومبي. وهاد الفلاش تقدروا ناخذوها بشي كولور اخر، يعني باغ اكزومبل يعني هنا هاد لافلاش اش غنديرو، غادي نمشيو للبلوك ديسينيناها درناها حتى هي داخله في الكالك ديال الالكتريسيتي. دابا هاد لافلاش اول حاجه غادي نديرو غادي نمشيو لكريي بلوك، كليكيو تنمشي لو نون غادي نسميه اف 3 مثلا، نسميها اف 3. تنسيليكسيوني بعد الاف 3 هي هادي، بوين دانسيرسيون غناخدها هي هادي وندير اوكي صافي. دابا هادي غنسوبريمها كاريمون، غنمشي ندير رابيل مثلا انا هادي لنفرض ما عندناش هاد لي فلاش، هادي لنفرض هاد لي فلاش ما عندناش. اول حاجه غتسنى نديسينيو هاد لي فلاش، تنمشيو لانسيري بلوك، تنجبد هاهي تنكتب اف 3 ولا اف ولا المهم عندي اف 3 هي اللي صايبت فيها فلاش، وندير ديما تنتجه بلا فلاش فيغ لومبلاسمون ديال الطابلو الكتريك. ديما كليكي ببوطون دروات باش ندير رابيل نجبد اخر كوموند خدمت بها، يعني انسي دي سويت. هذه هي الطريقه الوحيده اللي تنخدموا بها. اش بقات نومونكلاتور. مثلا هذا سمينا السيرك، هاد في الريتسورس سميت انا هذا هو السيركوي الاول، هذا السيركوي الثاني، السيركوي الاول ديال السيجور، السيركوي الثاني ديال الصالون ماروكان، السيركوي الثالث ديال الصالون اوروبيان، السيركوي الرابع اللي تيجمع بين لا كويزين مع البريز ديال الطواليت، لي بريز ديال لا كويزين مع البريز ديال الطواليت. وغادي ندير لا سويت، هذا هو لو 4 لو 5 سيركوي غادي يكون ديال السيجور اللي كاين في ليطاج، لو 6 سيركوي ديال شامبر 1 اللي عندنا في ليطاج، سيركوي هذا السادس، هذا السابع ديال الصالون. هو لاحظت واحد القضيه، نفس الكونسيبسيون اللي عندنا في الريتشوسي هي نفسها اللي عندنا في ليطاج، وبالتالي نفس لي سيركوي حطيناهم درنا لهم كوبي فيغ ليطاج، بدلنا غير النومونكلاتور التسميات ديالهم. الفرق بين اللي كاين هو ديال الصالون زدنا واحد 5 لي بريز هنا في الصالون فرقناهم ودرنا لهم بي 7 فيغ طابلو الكتريك فيلا 3 فيلري ديال 2.5 ديامتر 16، 3 لي فيل فازو نوتر تير، كل فيل فيه 2.5 في الديامتر ديال الفيل، وكاملين مجموعين في التيوب اورانج الديامتر ديالهم 16. يعني لاحظتوا واحد القضيه، لي بريز كاملين عندهم نفس النومونكلاتور، الفرق فين غير في الترقيم. كاين بي 1 بي 2 بي 3 بي 4 انسي دي سويت. بقى لينا حاجه واحده اخرى عاوتاني، بقات لينا البريس فورس. هذا باقي ما درناش ليه سميتو التسميه ديالو، نديرو نسميه مثلا اف مثلا، نخليه الفلاش الاولى اللي زرقاء باش نبقاو اللي غير. دابا لاحظت واحد القضيه، انا تبدل. اش غندير؟ غادي ندير كوبي، نعطيه كولور، نعطيه كونتيني من الاحسن. هو رجع ليا كونتيني. هنا في التسميه غنسميه هذا حيت ستان بريس فورس غنسميه بي اف 1 مثلا، بريس فورس 1 au lieu de 3 fois et demi 2 et demi ما غناخذش 2 et demi، غناخذ 4 ملم 3 au lieu de 16 غناخذ 20، يعني 3 لي فيلري ديال 4 ملم، يعني فازو نوتر تيغ كاملين ب 4 ملم، والديامتر ديال تيوب اورانج في 20 غيكونوا دايزين في التيوب اورانج ديال 20. هذا البي اف 1 والبي اف بريز دو فورس 1، وكاين بريز دو فورس اللي غيجينا في ليطاج غنحطوه هنا نسميوه بي اف 2.
نسينا ما كوبيناش هاد البريز دو فورس. صافي فوالا. تقريبا الديسان ديالنا هو كمل باللي سيركوي ديال لي بريز بكلشي ليه. بقى لينا غنجمعوا بين لي سيركوي ديال لي بريز مع لي سيركوي ديال ليكليراج اللي خدمناهم في الفيديوهات اللي قبل. ملي تنجمعوهم بجوجهم يعني لي كالك تنأكتيفيو، مثلا خدمنا الكالك الاول كان فيه غير ليكليراج والكالك الثاني خدمنا فيه غير لي بريز، تنأكتيفيو لي كالك بجوج تنحصلوا على هذا الديسان هذا السيركوي ديال ليكليراج مع لي سيركوي ديال لي بريز. السيركوي ديال لي بريز اون بلو و لي سيركوي ديال ليكليراج اون روج. غير هنا هذا علاش؟ هذا غير باش نبينوا الكوموند سميتو غيكونوا كاملين بحال هكا بنفس الطريقه. صافي تقريبا هذا هو لو بلان ديالنا كامل بلا لي جون ديالو بكلشي ليه. بقى خاص غير نخدموا دابا لي شيما اونيفيلير، يعني باش نحددوا نشوفوا كيفاش غادي نصايبوا الشيما اونيفيلير، نشوفوا كيفاش غادي نديمونسيونيو لي كاليبر ديال لي ديجونكتور في لي شيما اونيفيلير ولا لي زانتربتور في لي شيما اونيفيلير او نيفو تشاك سيركوي ولا او نيفو لونسومبل ديال لي سيركوي ديال ليكليراج مع لونسومبل ديال لي سيركوي ديال لي بريز ولا لو ديجونكتور دي الانتربتور ديفيرونسيال توتال ديال الطابلو الكتريك. كاع هادشي غنشوفوه ان شاء الله في البروشان فيديو. و ما تنساوش ديروا لايك وتابوناو في نوتر شين اس بي تي بي شانيل. و على بروشان فيديو.